أنا وفيت بالوعد يلي عطيته للخانم. نفس الطريقة يلي مات فيها ابنها أنت رح تموت فيها يا هزار. وهلأ روح بسرعة وخذ جثة ابنك يا نصوح. انت يلي اخذت ابني مني بالاول. مشان الله ساعدوني. وهلأ اجى الوقت لتسدد دينك، وانا اليوم اخذت منك ابنك يا نصوح. ولك انت شو سويتي؟ انت شو سويتي يا عايشة؟ زهرة الثالوث يوميا ما عدا الجمعة 7:15 المساء على LBCI.